التلفازة smart. في هذا الفيديو غادي نوريك كيفاش تلقى القنوات TNT الرياضية خطوة بخطوه. ونتمنى تكونوا على خير وبخير. بمناسبة كاس افريقيا غنوريكم الطريقة كيفاش تشدوا القنوات ديال TNT التلفازه. اول خطوة غنجيو لهنايا ال paramètres، كنوركو على هادي، كنوركو عليها، كنجيو هنايا كنجيو هاد ثلاثة النقاط tous les paramètres، هنايا كنوركو عليها. هاد الطريقة الاخوان خدام LG وسميتو سامسونج، سميتو التلفازات smart كامل. كنجيو ال paramètres، كنجيو ال général، وملي كنوركو على ال général كنجيو هنايا les chaînes، chaînes، ها هي كنوركو على chaînes وكندوزو réglages des chaînes et paramètres، كنوركو عليها. كما قلت لكم الاخوان الطريقة خدامه LG سامسونج كاع les smart خدامه. دابا هاد التحديثات الجديدة ديال التلفازات، وكنجيو هنايا كنوركو هنايا، كتكون هنايا عندنا هنايا في هاد البلاصة هادي كتكون عندنا satellite، كتكون تنحتاجوها antenne، كنوركو على antenne، كنرجعو antenne. كنجيو هنايا réglage automatique كنوركو عليها، وكنجيو عاوتاني كتكون هنا عندنا هي satellite كنرجعو antenne، كيكون عندنا هنا في هاد كنوركو على suivant، وكنديرو هنا réglage numérique، كنوركو على réglage numérique وكنوركو suivant وكيدخلو. شوف هما كيبداو يدخلو نعم، اما كتشوفوا اخوان ها هي 26 قناة اللي لقينا دابا. كما قلت لكم راه كتلقى كل على حسب الموقع ديالك وفين البلاصة اللي فيها، كاين اللي كتلقى 7، كاين اللي كتلقى 13. انا راه طلقوا لي 26 قناة. هانتوما الاخوان هما دخلوا، هانتوما 26 قناة، ها هي 26 قناة، ها هي افلام تمازيغت، ها الاولى، ها الرياضية. اخوان انا نخلي لكم الفيديو ها هو الفوق، الطريقة السهلة ديال كيفاش تصايب لاقط هوائي غير بفرشيطه ومتر ونص الخيط، غيتقام عليك ب5 دراهم. ها هو اللي متفرج فيه، ها هو يشوفونا، نخلي لكم يتفرج فيه، اي واحد يقدر يصايب. بالمناسبة اللي ما عندوش لاقط هوائي l'antenne، ما عندوش باش اللي ما عندوش كيفاش، لا عندوش يجي غالي، كان واحد الطريقة بسيطة مصايبتها غير ب fourchette ومتر ونص ديال الكابلي وكتلصقها سميتو. غنخلي لكم الفيديو في صندوق الوصف في اول تعليق. الطريقة ساهله باش تشد بها الاذاعة ديال TNT. لا بالمناسبة TNT راه كتحتاجو ماشي غير في القنوات الرياضية كفاك كل ماتش كاس، كتحتاج ديما فيها افلام، فيها قنوات المغربية كاملة، وكتشد بواحد الصورة واضحة HD. هادشي اللي كاين صح.